يا اخوان السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. فوالا مرحبا بكم في فيديو جديد ان شاء الله. في هذا الفيديو غادي نهضروا على واحد الحاجه مهمه بزاف ان شاء الله، وهي لا فيرغول فيكس الى فيرغول فلوطون. مزيان ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نخصو فقط باش نهضر على لا فيرغول فيكس. الفيديو الجاي غادي نهضر على لا فيرغول فلوطون. يا ابخي غادي ندير واحد الفيديو غادي ندير فيه واحد لا كومباريزون اونتر لي دو فيرغول. مزيان لي كاركتيرستيك ديال هادي مع لي كاركتيرستيك ديال هادي. دونك في هذا الفيديو غادي نهضروا على لا فيرغول فيكس. شنو هي لا فيرغول فيكس؟ جات من التسميه ديالها فيكس. دونك كنفيكسيو شي حاجه، دونك كاينه فيكس كنفيكسيو شي حاجه. اش كنفيكسيو اسيدي؟ كنفيكسيو لي نومبر ديال لي بيت بوغ لا بارتي اونتيير اي لا بارتي فراكسيونير. الا بغينا نستوكيو واحد النومبر اسيدي، الا بغينا نستوكيو واحد النومبر كيتكون اي نومبر، توت لي نومبر اسيدي راه فيهم جوج ديال لي بارتي، فيهم لا بارتي اونتيير اي لا بارتي فراكسيونير. عطيني نامبورط كيل نومبر، عطيني 5 راه فيه لا بارتي اونتيير لا بارتي فراكسيونير. عطيني لا بارتي اونتيير هي 5 نيت، ولا بارتي فراكسيونير هي 0 فوالا. دونك في هاد لوكا راه لا بارتي اونتيير ديال لا بارتي فراكسيونير ايكال ا نول. دونك توت لي نومبر راه عندهم لا بارتي اونتيير اي لا بارتي فراكسيونير. دونك في لا فيرغول فيكس بالضبط كنهضروا في لا فيرغول فيكس. لا فيرغول فلوطون ملي كندير لا ميموريزاسيون ولا لا ستوكاج، بغينا نستوكيو واحد النومبر اسيدي كيتكون من لا بارتي اونتيير اي لا بارتي ندير واحد النومبر بينير 1.0.1. دونك هاد النومبر فيه لا بارتي اونتيير اي لا بارتي فراكسيونير. بغيت اسيدي نستوكي في 8 ديال لي بيت ولا 18 البيت ولا 16 البيت على حسب لا ماشين ديالكم شحال فيها لا كاز ميمور ولا لا ميموار ديالها، شحال من كاز فيها، شحال من كاز، كل شيفر كل اليمون شحال فاش كنكوديو، شحال كنكوديو، واش 8 ديال لي بيت 16 17 18 اكسيتيرا. دونك في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نهضروا فقط على لا فيرغول فيكس. وقلنا جات من السميه ديالها فيكس، دونك كنفيكسي لي نومبر ديال لي بيت ديال لا بارتي اونتيير لا بارتي فراكسيونير اي واحد البيت ديما كنخصو لا سين، واش النومبر ديالكم يلي بوزيتيف ولا نيجاتيف. كان بوزيتيف كنديرو 0، كان نيجاتيف كنديرو 1. مزيان دونك هنا خصصت ان ديال لا بارتي اونتيير اي ان nombre ديال لي بيت pour la partie fractionnaire et n bit pour la partie entière. et pour la partie signal ديال لي سينيو كنديرو فقط كنخصو ان سول بيت. مزيان دونك فوالا. دونك دابا كنتمنى بلي فهمتوا لوبجيكتيف ديال، فهمتوا لو برانسيپ ديال الفيرغول فيكس. دونك ندير واحد المثال. الا خدينا ناخذ واحد المثال ديال واحد لا ميموار ديال 8 ديال لي بيت. فوالا ها 1 2 3 4 5 6 7 فوالا هاد 8. مزيان قلنا ناخذو ولا بارتي نعطيو لا بارتي اونتيير نعطيو ليها 4 ديال لي بيت. لا بارتي فراكسيونير نعطيو ليها 3 ديال لي بيت. اي لا بارتي سونيو توجور كتاخذ واحد. دونك هذه هي لا بارتي ديال السينيال، لا بارتي ديال 1 2 3 4 لا بارتي اونتيير، ابخي لا بارتي فراكسيونير. فوالا لا بارتي فراكسيونير عطينا ليها 3 ديال لي بيت، لا بارتي اونتيير لا بارتي ديال السينيال. دونك نعطيكم واحد المثال. فوالا دونك 1.0.1 فوالا. مزيان قلت لك اودي هذا النومبر ستوكي ليا في واحد لا ميموار لي الكاركتيرستيك ديالها ان النومبر ديال لا بارتي اونتيير ايكال 4، لا بارتي فراكسيونير 3 اي لا بارتي سينيير ايكال 1. دونك اش غادي دير؟ غادي تجي فوالا لا بارتي اونتيير غادي نحطها هنايا فوالا 1 ومن بعد كاينه فيرغول 0.1. داكشي اللي بقى كنعمرو بالزيروات. فوالا وبما ان النومبر عندنا راه بوزيتيف دونك كنديرو هنايا 0. فوالا دونك البريزونطاسيون ديال هذا النومبر اللي فيه فيكس هي فيكس. دونك البريزونطاسيون ديالها في لا ميموار ديال 8 ديال لي بيت اللي عندها هاد الكاركتيرستيك. دونك لوتيليزاتور كيفيكسي لي نومبر ديال لي بيت، كيفيكسي لي نومبر ديال لي بيت ديال في لوكا ديال فيرغول فيكس. دونك فيكس كتعني اننا كنفيكسيو. ولكن عندنا واحد المشكل في لوكا ديال الفيرغول فيكس. عندنا واحد المشكل. شنو هو سيدي؟ الا عندنا واحد النومبر كبير اسيدي،
دونك إلا عندنا واحد النومبر عندو بزاف، دونك لا بارتي اونتيير ديال 1.1 ولا بارتي فراكسيون كبيرة 1 1 0 1 1. دونك إلا بغيت ندير بريزونطاسيون ديال هاد النومبر اش غيوقع؟ فوالا لا بارتي اونتيير ها هي 1 1 ولا بارتي فراكسيونير 1 1 0. دونك باقي خاصني جوج ديال لي بيت باش نستوكي هذا شنو. دونك فهادوك شنو وقع ليا عفوا. دونك في هاد لوكا شنو وقع ليا؟ ضاعت ليا لانفورماسيون في هاد لوكا، راه ضاعت ليا لانفورماسيون. فوالا ضاعت ليا جوج ديال لي بيت، ضاعت ليا لانفورماسيون باغابوغ هادوك جوج ديال لي بيت اللي كنت محتاج راه عندي. فوالا هذوك جوج ديال لي بيت اللي محتاجها هما راه عندي في لابارتي اونتيير غير شايطين. دونك غادي نعمرهم فقط دي زيرو، بما ان النومبر بوزيتيف دونك غادي ندير زيرو. دونك هذوك الجوج راهما عندي هنا خويا عمرتهم انا بالزيروات، محتاجهم في لابارتي فراكسيونير. دونك في هاد لوكا هادشي ما خدامش، لا بارتي لا فيرغول فيكس ما خداماش. دونك ها واحد لا ديال لي بروبليم الا عندنا كاع واحد النومبر كبير اكسيتيرا. دونك هذا واحد لانكونفينيون ديال لي فيرغول فيكس، انه ما خداماش لينا حيت كنفيكسيو ما خاصناش نفيكسيو. علاش؟ حيت يقدر تشيط لينا دي النومبر ديال لي بيت في لابارتي اونتيير وانا محتاجهم في لابارتي فراكسيون. دونك هادشي ما خدامش. ولا يقدر يكون عندي لابارتي اونتيير كبيره وشيطوا لي جوج ديال لي نومبر في لابارتي فراكسيونير، دونك هادشي عاوتاني ما خدامش. دونك هادشي لان ديال لي كونفينيون ديال لا فيرغول فيكس. و اشنو هو السوليسيون؟ دونك خاصنا نمشيو لا فيرغول فلوطون. شنو هي لا فيرغول فلوطون؟ نشوفوها في الفيديو الجاي ان شاء الله، اللي هي كتعلق الفيرغول كتقفز كتفلوطي، دونك كتقفز. دونك هادشي ان شاء الله غادي نشوفوه في الفيديو الجاي ان شاء الله. دونك في هاد الفيديو غادي نستمروا نديرو دي زيكزيرسيس في هاد لوكا ديال الفيرغول فيكس. دونك دابا كنتمنى بلي الفكره ديال الفيرغول فيكس راه توضحات لكم. دونك كنفيكسي النومبر ديال لي بيت ديال واحد لا ماشين، سواء هاد لا ماشين كتخدم في 18 بيت ولا 8 ولا 4. لوتيليزاتور كيفيكسي لو نومبر ديال لي بيت ديال لا بارتي فراكسيوني لا بارتي اونتيير، ومن بين لي كونفينيون ديالو في هاد لوكا الا عندنا واحد لا بارتي فراكسيوني كبيره محتاج فيها جوج ديال لي بيت ولا ثلاثه، وبارابور عندنا في لا بارتي فراكسيوني غير ضاعت ليا غير عمرتها بالزيروات ومحتاجها في لا بارتي فراكسيوني. دونك هادشي ما خدامش. دونك لا سوليسيون كاين هنا في لا فيرغول فلوطون، ولكن مازال ما غاديش نشوفوا لا فيرغول فلوطون حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. دونك نمسحو هنايا فوالا. وفي هاد لوكا كنهضروا في لا تيرم، كنهضروا على لا تيرم ديال لا بريسيزيون. الفيرغول فيكس ني با بريسيز، ما كتعطينيش دي فالور. ملي كنستوكي الا بغيت عاوتاني نخرج ما غاديش نحصل على لا ميم فالور. فوالا راه ضاعت ليا لا بريسيزون، شتي راه ضاعت ليا لانفورماسيون، بقات لي جوج ديال لي نومبر. اوليو باش تكون عندي 3.25 غادي تولي دابا عندي 3.20. دونك راه ضاعت ليا شويه ديال لانفورماسيون. دونك هادشي ني با اوبتيمال. دونك فوالا. دونك لان ديال لي كونفينيون ديالو كتكون لا فيرغول فيكس كتكون موان بريسيز، وعندها دي زافونتاج اخرين بحال لا غابيديتي اكسيتيرا. باش نديرو اللي كالكم مباشره كنحط فيرغول كندير لاديسيون وكندير ان شاء الله في الفيديو بعد الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نديرو واحد الطابلو اللي غادي نديرو فيه لا كومباريزون. مزيان فوالا. فوالا مزيان. دونك نمشيو للتدي ديالنا، نمشيو ليكزيرسيس 4 اكزيرسيس 4 فوالا. ليكزيرسيس 4 مزيان. قال لك اودي اون ماشين نيميريك يوتيليزي لو نومبر لو نوتاسيون ديال فيرغول فيكس، كتيليزي لا نوتاسيون ديال فيرغول فيكس مزيان بور كودي لي نومبر غيال دو 8 بيت، باش نكودي واحد لي نومبر ديال 8 بيت. دونك عندنا 8 ديال لي بيت، ستوكاج كيدير في 8 ديال لي بيت. فوالا ها واحد ها جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ها 8. فوالا ها 8 ديال لي بيت مزيان. 8 ديال لي بيت إلي يوتيليزي 3 بروميير بيت، ها هما 3 بروميير بيت بوغ لا بارتي فراكسيونير. واحد جوج ثلاثة هادي هاد 3 بوغ لا بارتي فراكسيونير. فوالا مزيان. قال لك 4 بيت بوغ لا بارتي اونتيير. دونك لو 4 واحد جوج ثلاثة أربعة، هاد الأربعة بوغ لا بارتي 4 بوغ لا بارتي اونتيير مزيان. وقال لك واحد لو بيت بوغ لو سين، هاد البيت اللي بقى لك دابا بوغ لو سين مزيان. دونك لو سين لا بارتي اونتيير لا بارتي فراكسيونير مزيان اسيدي. قال لك
Le premier question قال لك dans la mémoire de cette machine on trouve قال لك في هاد لا ميموار ديال هاد لا ماشين غادي نلقاو دونك لقينا واحد فيرغول 0 1 مزيان إنك ديكودي سي نومبر بينير دونك عطيني لو بريزونطاسيون دونك ديكودي حيت كاين الفرق بين إلا هضرنا على ديكودي وبين كودي خاصكم تفرقوا بين هاد جوج ديال لي تيرم ديكودي وكودي. ملي كتكون عندنا نومبر ديسيمال 5 اش كنديروا ليه كنكوديوه دونك كنهضروا على كودي ملي كنمشيو من ديسيمال فيغ بينير كنكوديو كنديروه الكود والديكودي اشنو هو نمشيو من البينير من لا باز 2 الفيغ ديسيمال دونك نمشيو في هاد لوكا دونك في هاد لوكا كنهضروا على ديكودي في هاد لوكا كنهضروا على كودي فوالا دونك عقلوا لي على هادي كنكوديو اي كنحولوا كنمشيو من لا باز 10 لا باز 2 اي البينير والديكوداج كندير لانفيرس من بينير غادي نرجع للديسيمال مزيان. دونك عندنا لو بروميير نومبر هو هذا قال لك اودي دير ليه ديكودي دونك نعطيو لا فالور اون اشنو غادي نعطيو لا فالور ديالو اون ديسيمال دونك فوالا لا نيميروطاسيون توجور دونك هذه هي لا بارتي لو بروميير نومبر ديال لا بارتي اونتير دونك 0 1 لا بارتي فراكسيون توجور موان 1 موان 2 موان 3 دونك ايكال كومبيان دونك جوج على بويسونس واحد هي جوج زيد عليها واحد زيد عليها شحال جوج على بويسونس ناقص جوج على بويسونس ناقص جوج دونك نديروها هنا فوالا نديروها هنا حسب فوالا باش تسهل علينا فوالا هاد الطابلو راه مزيان دونك نحطو فيه هاد النومبر ديالنا فوالا ها الفيرغول فين كاينه دونك 1 0 1 دونك عندنا 0.125 نزيد عليها 0.25 ومن بعد زيد عليها جوج زائد واحد زيد عليها 3 دونك 3 دونك هاد النومبر ليكيفالون ديالو هو 3.375 فوالا دونك هذا هو ليكيفالون ديالو مزيان. دونك ندوزو للنومبر الثاني شنو هو دونك نمسحو هادشي فوالا شنو هو النومبر الثاني دونك 1 دونك بما ان اشنو قال لنا في لو بروميير نومبر شنو هو 1.01 وما تنساوش راه هنايا زيروات هما ما حسبهمش دونك ملي كنلقاو لا بارتي سيني فيها شنو فيها زيرو دونك راه النومبر راه بوزيتيف سواء خلينا بوزيتيف سواء حيدنا دونك 3.375 دونك راه النومبر راه بوزيتيف فوالا حيت غادي نشوفوا هاد النومبر دابا غادي يكون واقيلا نيجاتيف مزيان دونك فيت اتونسيون ملي ما كيديرش ليك الزيرو دونك عارف راه كاينين فوالا حيت خاصك تعمر توت لي كاز مزيان. دونك شنو عندنا هنايا دونك عندنا واحد 3 ديال الوحدات 0 1 مزيان فيرغول واحد دونك نديرو هنايا فوالا دونك هاد النومبر ديالنا ديال لو سين دونك بما انه ايكال 1 دونك لا السين راه نيجاتيف مزيان راه النومبر راه نيجاتيف. ابخي شنو هو هذا دونك 0 1 جوج دونك شنو هو هذا جوج على بيسون جوج 4 زيد ليها جوج هي 6 هنايا 7 دونك 7 فاصلة شحال هاد النومبر دونك 0.5 زيد عليها 0.25 زيد عليها 0.125 فوالا دونك تساوي 875 دونك فوالا هذا هو ليكيفالون ديالها ولكن فيت اتونسيون موان 7.875 في لاباز ديسيمال في لاباز هادشي في لاباز ديسيمال فوالا مزيان. دونك درنا ليه دابا الكودي دابا كودينا مزيان décoder décodage. Donc la question de Galé, quel sera le code binaire du nombre décimal suivant? Voilà, نكوديو دابا درنا الديكوداج دابا خاصنا نكوديو مزيان خاصنا نعمرو هاد لي كاز فوالا نمشيو هنايا فوالا دونك توجور هادي ديال لا سين فوالا سا مارش. دونك شنو عندنا دونك نخرجو هادوك لي بالو هنايا فوالا شنو عندنا قال لك اسيدي 11 عندنا 11 فاصلة
صافي راه الستيلاوات قالوا لي راه صافي كملنا صافي 11.625. دونك 11 شنو هي؟ ها هي 8 زيد عليها شحال؟ غادي نزيدو عليها 3 دونك 0 1 1 دونك فيرغول شحال؟ فيرغول 625. ها 500 نزيد عليها شحال؟ نزيد عليها هذه نزيد عليها 1 دونك فوالا هذا هو ليكيفالون ديال فوالا ها فيرغول لا بارتي اونتير هي هذه 1 1 دونك ها هي 1 1 0 1. بما ان النومبر ديالنا راه بوزيتيف دونك غادي نديرو هنا 0 فيرغول شحال 1 0 1 دونك هذا هو البريزونطاسيون ديالو في لا ميموار لا بارتي فراكسيوني مع لا بارتي اونتير فوالا ها كاينه الفيرغول هنا فوالا كاينه الفيرغول فوالا دونك سا مارش. دونك ندوزو ليكزومبل الثاني. شنو هو ليكزومبل بلاتي نشوف هذا الفيديو فين وصل. دونك باقي الوقت 15 دونك ليكزومبل الثاني دونك 0.6 فوالا نديرو 0.6 فوالا دونك 0.6 دونك 0.6 غيكون عندنا فيه مشكل على حيت الفيرغول ما غاديش تسالي دونك نديرو ليه اون بينير 0.6 ما يمكنناش نكتبوه في هذاك لوكال دونك نديرو 0.6 فوالا 0 100% ما غاديش تسالي نضرب في جوج تساوي 1.2 غادي ناخدو 0.2 مضروب في جوج تساوي شحال 0.4 غادي ناخدو 0.4 مضروب في جوج ناخدو 0.8 ها فوالا من بعد 0.8 مضروب في جوج غتعطينا 1.6 0.6 مضروب في جوج شتي باقينا كنعاودو عاوتاني تساوي 1.2 شتي باقي غادي نعاودو عليها دونك 0.6 في لا باز ديسيمال ليكيفالون ديالها في لا باز بينير شنو هو؟ هو هاد النومبر فوالا هذا هو ومن بعد غادي تعاود عاوتاني دونك هذا هو النومبر ومن بعد راه غادي تعاود دونك هنا غادي تعاود عاوتاني وي سي سا دونك entre parenthèses فوالا 1 0 0 1 ودائما غادي تعاود لا ميم نومبر دونك دائما غادي تعاود دونك ليكيفالون ديالها هو هذا بلاتي نمسح دونك 0 دونك هاد النومبر 0 دائما هاد النومبر دائما غادي تعاود دونك نمثلوه هنايا نمثلوه دونك في هاد لوكا شفتو عاوتاني بما ان الفاصله ما غاديش تنتهي دونك في هاد لوكا يوقع لينا مشكل ديال لا بريسيزيون مزيان دونك ها هي 0 فيرغول 1 0 0 فوالا باقي خاصني هاد واحد فين غادي نستوكي دونك ما عنديش لي سباس دونك في هاد لوكا ها واحد لي بروبليم لا بريسيزيون ما هاد النومبر ما كيساويش ليا هاد النومبر على حسب ما بقاش عندي لي سباس ميموري باغابور راه عندي في لونطري فاش شاط ليا فاش غادي نعمرو عطيني باش نعمرو دونك ما عنديش لا بارتي اونتير فيها زيرو دونك غادي نعمرو بالزيرو فوالا حتى النومبر راه بوزيتيف دونك زيرو شتي شحال من بيت عندي 1 2 3 دونك مع هاد الثلاثه ديالي راه محتاجهم في لا بارتي فراكسيوني داكشي علاش في لوكا ديال لا فيرغول فيكس كنهضروا على المشكل ديال لا بريسيزيون ما عندناش لا بريسيزيون مزيان عنده دي زانكونفينيون عندي دي زافونتاج ان شاء الله غادي نشوفوا لي زافونتاج لي زانكونفينيون ديال هاد لا فيرغول فيكس مزيان دونك نمشيو لو تروازيام اكزومبل فوالا نديرو لو ديرنيير اكزومبل اش غادي نديرو ناقص 0.8 فوالا نديرو ناقص 0.8 محاش واش غادي تسالي حتى هي معاش دونك ناقص 0.8 بما ان النومبر ديالنا راه نيجاتيف دونك النومبر ديالنا راه نيجاتيف فوالا دونك غادي نحسبو دابا ليكيفالون ديال 0.8 دونك 0.8 مضروب في جوج تساوي 1.6 شتي عاوتاني 0.6 ما غاديش تنتهي مضروب في جوج تساوي شحال 1.2 0.2 مضروب في جوج تساوي 0.4 0.4 مضروب في جوج تساوي 0.8 دونك عاوتاني هاد لا بارتي دائما غادي تعاود دونك 0 لا بارتي اللي كتعاود توجور مي هي هادي دونك تساوي هادي دونك تساوي شحال دونك تساوي ها هي ومن بعد عاوتاني غادي تبدا تعاود ليا فوالا دونك تساوي 1 1 0 ومن بعد
اونتر بارونتيز زيرو، اونتر بارونتيز عاد تعاود لي عاوتاني واحد واحد زيرو زيرو، دونك توجور غادي تعاود لي هاد لابارتي. مزيان، دونك نديرو ستوكاج ديالها، دونك نديرو ستوكاج ديالها. فوالا فوالا دونك عندنا بما ان النومبر راه نيجاتيف، دونك هنا غادي نديرو فيه 1 باش نعرفو بلي النومبر نيجاتيف. دونك عندنا 0 0 0 0. ابخي لا بارتي فراكسيوني عندنا 1 1 0. فوالا دونك باقي خاصني دي بيت، دونك لو بروبليم ديال لا بريسيزيون. دونك نشوف الفيديو. فوالا دونك 20 بقى ليا واحد شي شويه. دونك اشنو غادي ندير؟ غادي نمشي لا كيسيون 3. غادي نمشي لا كيسيون 3 باش نديرو فيه هذاك الكالكول ديالنا. نسربيو نديرو الكالكول قبل ما تسالي الفيديو، باش في الفيديو الجاي ان شاء الله نديرو فيه لا فيرغول فلوطون. فوالا دونك اشنو عندي؟ عندنا 11 11 6 6 جوج 5. فوالا زائد 0.6. فوالا دونك هنايا 0 0 5. ها هي 5 جوج 6. دونك جوج واحد شحال؟ واحد زائد واحد دونك جوج واحد، دونك تساوي 12.225. خاصني ندير ليكيفالون ديالها في البينير، وخاصني ندير لا سوماسيون نلقى لا ميم ريزولطا. دونك 11 شنو قلنا؟ ها هو 11، هذا هو. فوالا هذا هو 11. دونك 11.625. دونك هو هذا. دونك واحد، دونك السيلاوات راه صافي كملنا. فوالا راه الفلترات ما بقاوش عندي الفلترات. ها هي 0 1 1 0 1 فيرغول. دونك 0.6 شنو قلنا؟ هي 0. ها هي 0. دونك خاصني عاوتاني ندير الكالكول. مشات لي دونك هو هذا، ماشي هو هذا. دونك 0.8 0.6. دونك 0.6 مضروب في جوج تساوي 1.2، ومن بعد 0.2 مضروب في جوج تساوي 0.4. فوالا دونك 0.4 مضروب في جوج تساوي 0.8. دونك شحال اصلا باش الستوكاج ديالو شحال غيكون؟ فوالا دونك هذه هي الفيرغول. دونك عندنا 0 0 0 0 0. ابخي الفيرغول شحال عندنا من نومبر؟ غادي ياخذ ليها 3. دونك نديرو هنايا 1 0 0. فوالا دونك 1 زائد 0 هو 1، 0 زائد 0 0، 1 زائد 1 0 1، 1 زائد 1 نديرو فيرغول 0 1 0 1 1 1. دونك نشوفوا هذا واش فريمون غادي يعطينا هاد لا فالور ولا لا. دونك هذا راه فريمون 12، ولكن واش هذا ايكال 225؟ لا، حيت هذا ايكال 0.125. شفتوا؟ دونك عندنا لا بيرت ديال لانفورماسيون، ما عندناش لا بريسيزيون. لهذا خاصنا شي بديل اخر، وهو نستعملوا لا فيرغول فلوطون اللي غادي نشوفوا في الفيديو الجاي ان شاء الله. فوالا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.